الله معكم أحبائي. في الوقت الذي تركز فيه أنظار العالم على المعارك في أوكرانيا، هناك حرب أخرى تشتعل بعيدا عن الجبهات، حرب اقتصادية ضخمة تقودها أوروبا ضد روسيا. وهذه المرة الهدف ليس الدبابات أو الصواريخ، بل أسطول الظل الروسي. الاتحاد الأوروبي يحضر الآن لأكبر حزمة عقوبات جديدة ضد موسكو، وقد تضرب أهم مصدر أموال للكرملين منذ بداية الحرب كما يعتبرون. لكن المفاجأة، الأوروبيون يعتقدون أن الاقتصاد الروسي بدأ يضعف فعلا، وأن هذه اللحظة المناسبة لخنق روسيا اقتصاديا. فهل تنجح أوروبا في ضرب النفط الروسي؟ وهل بدأت موازين الحرب تتغير لصالح أوكرانيا؟ وهل يمكن أن تدفع هذه العقوبات بوتين إلى قبول تسوية؟ سنتحدث عن كل شيء، فتابعوا التفاصيل حتى النهاية. الاتحاد الأوروبي يعمل حاليا على إعداد الحزمة رقم 21 من العقوبات ضد روسيا، والمتوقع الإعلان عنها بين نهاية يونيو وبداية يوليو. لكن هذه الحزمة مختلفة عن السابق، لأن التركيز الأساسي سيكون على ما يعرف باسم أسطول الظل الروسي، وهو شبكة ضخمة من ناقلات النفط القديمة التي يعتبرون أن موسكو تستخدمها للالتفاف على العقوبات الغربية. وهذه السفن غالبا تعمل بأسواق وهمية، تغير أعلامها، تستخدم شركات غامضة، وتطفئ أجهزة تتبع أثناء نقل النفط. بمعنى آخر، روسيا يعتبرون بنت نظاما بحريا سريا كاملا للحفاظ على صادراتها النفطية. ولأن النفط هو شريان الاقتصاد الروسي، فإن أوروبا تريد الآن الضغط على هذا الشريان مباشرة في حزمة العقوبات الجديدة. ولماذا يعتبر الأوروبيون هذا الأسطول خطير؟ فبعد العقوبات أصبحت روسيا بحاجة لطريقة تبيع بها نفطها بعيدا عن الرقابة الأوروبية والأمريكية. وهنا ظهر أسطول الظل، وهذه السفن يعتبرون تنقل النفط الروسي إلى الصين، الهند، وأماكن أخرى في آسيا، وأحيانا عبر عمليات نقل سرية في البحر من سفينة إلى أخرى. والمشكلة بالنسبة لأوروبا أن هذه التجارة تدخل مليارات الدولارات إلى خزينة موسكو، وكل دولار يعتبرون أنه يمول هذه الحرب بطريقة ما. لذلك يريدون الضغط قدر الإمكان على أسطول الظل، والذي يعتبرونه قد يكون أهم خطوة اقتصادية منذ بداية الحرب. إضافة لذلك، البعض قد يسأل: ماذا ستشمل العقوبات الجديدة؟ بحسب بعض التسريبات، أوروبا تريد تضييق حركة الأموال الروسية عالميا، ومنع البنوك من تسهيل صفقات النفط والتجارة، والضغط أيضا مع الشركات العسكرية التي تنتج الذخائر، المسيرات والإلكترونيات العسكرية وغيرها. والهدف هو إبطاء إنتاج السلاح الروسي، وأيضا الضغط على موضوع الشركات اللي بتبيع الحبوب الأوكرانية، التي يعتبرون أن هناك زراعة تحصل داخل الأراضي يعتبرونها أوكرانية، وبالتالي يريدون الضغط عليها قدر الإمكان. المفاجأة السياسية الكبرى في أوروبا، هناك نقطة جدا مهمة تغيرت مؤخرا. في السابق كانت المجر بقيادة فيكتور أوربان تعرقل بعض العقوبات الأوروبية ضد روسيا، لكن بعد التغيير السياسي في بودابست ووصول بيتر ماجار إلى السلطة في المجر، تلاحظون كم أن هذا الأمر كان في غاية الأهمية. لذلك تحدثت بنحو 3 فيديوهات أو أكثر حول الأمر. بدأ الأوروبيون يشعرون الآن أن الطريق أصبح أسهل لتمرير عقوبات كانت مجمدة سابقا. حتى أن الاتحاد الأوروبي قد يعود لطرح عقوبات ضد شخصيات في مراكز مختلفة في روسيا. إضافة إلى ذلك، هذا يعطي فكرة واضحة أن أوروبا تريد توسيع الضغط إلى أبعد من الاقتصاد. أما فيما يتعلق بالتوقيت، فالمسؤولون الأوروبيون يقولون أن الاقتصاد الروسي يمر بمرحلة سيئة داخلية منذ بداية الحرب، وهناك مشاكل كبيرة مثل التضخم المرتفع، ارتفاع أسعار الفائدة، نقص العمالة، الضغط على الروبل. يعتبرون هناك الكثير من المشاكل يريدون استغلالها للضغط أكثر، لتكون هذه اللحظة الحالية الأفضل لتجديد العقوبات. وفيما يتعلق بأوكرانيا، فالأوروبيون يقولون أن وضع أوكرانيا اليوم أفضل من العام الماضي. لماذا؟ يعتبرون أن هناك دعما ماليا، يعتبرون هناك خاصة مع إقرار 90 مليار يورو، رغم هناك محاولات متكررة يقولون أن 90 مليار يورو لا تكفي، يريدون إرسال المزيد. موضوع تطوير الأسلحة المحلية من طائرات مسيرة وصواريخ بعيدة المدى وأنظمة الحرب الإلكترونية في الداخل الأوكراني، هذه أمور كلها يعولون عليها. أما فيما يتعلق بماذا عن ترامب، فهنا
يعني اسم ترامب عاد بقوة داخل النقاش الأوروبي، لأن الأوروبيين يشعرون أن موقف ترامب تجاه الحرب غير ثابت، أحيانا هنا وأحيانا هناك، يضغط أحيانا يخفف أحيانا، وبالتالي يحاولون قدر الإمكان أن تعود واشنطن للانخراط بقوة في مفاوضات السلام. فهل يمكن أن نشهد فعلا مفاوضات سلام؟ يعني هناك فرصة، يعني البعض يتحدث عن هناك فرصة لتحريك مفاوضات السلام خلال الصيف إذا استمرت الضغوط الاقتصادية ووصلت أوكرانيا يعني العمليات في الميدان وتراجع التوتر في الشرق الأوسط، وبالتالي الجميع في حالة ترقب وانتظار. أوروبا لم تعد تريد انتظار الولايات المتحدة فقط، بل بدأت فرنسا وألمانيا يعني العمل على إعادة أوروبا قبل المفاوضات، وهذا يعني أن الأوروبيين يريدون التأثير على اتفاق سلام وضمان أمن أوكرانيا مستقبلا، ومنح يعني يمكن قول فرصة إضافية لأوكرانيا للضغط أكبر وأكبر. لذلك ينتظرون بمجالات معينة، وفي مجالات أخرى يريدون لعب دور بشكل مباشر. أحبائي، يعني كما تلاحظون الرسالة الأوروبية اليوم لروسيا واضحة جدا: إذا لم تتراجع موسكو فإن العقوبات القادمة ستكون أقصى من أي وقت مضى. استهداف أسطول الظل قد يضرب أهم مصدر أموال لروسيا، والاتحاد الأوروبي يراهن على أن الاقتصاد الروسي بدأ يقترب من مرحلة الإنهاك الحقيقي. لكن السؤال الأكبر: هل تستطيع العقوبات فعل ما لم تستطيع الأسلحة فعله؟ وهل ينجح الأوروبيون في خنق الاقتصاد الروسي فعلا؟ أم أن موسكو ستجد طرقا جديدة للالتفاف كما فعلت طوال السنوات الماضية؟ وأيضا كيف ستكون ردة فعل روسيا حيال كل هذا يعني الضغوط الأوروبية؟ هذا أمر هام للغاية، علينا متابعة الأمر والملف. حتى ذاك الحين أي جديد سأخبركم به. تأكدوا من الانضمام للقناة، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.